السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك هانيين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عرفت مدينة مكناس واحد الفاجعة كبيرة في واحد السيد مسكين في عمره 39 سنة، اللي بصحة جيدة، يعني ما عنده حتى شي حاجة من غير la tension. راه كاع بنادم، راه المغرب كامل العالم كامل راه فيه. المهم هذا السيد تفرج في الماتش ديال المنتخب، فرحان مع المغاربة مسكين، فرحان بالتفوق ديال المنتخب ديالنا مع جميع اللي كانوا حداه في القهوة. شوية حس بالضغط بصدره و crise جهة القلب، مسكين ما جا فين يوصل للسبيطار حتى مول الامانة دا امانته، ولكن قدر الله ما شاء فعل. المهم قبل ما نكمل لكم الحادثة اللي وقعات، يا ريت ديروا لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد، وتحياتي للجميع. المهم كتحكي مراتو مسكينه باللي ديك الليلة كانت جالسة في دارهم، حتى عيط ليها المرحوم بمشيئة الله، قال لها صباح انا عند طبيب اجي عندي دابا. قالت لك وانا نقول ليه مالك؟ المهم هذا اقوال ديال السيدة الزوجة ديالو اللي كتحكي، وهي تقول له مالك؟ قال لها يمكن شي حد كتسحب لها مسكينه، شي حد ضربوه بشي قرعه، ولا يسحب ليها ضربوه في القهوة، او لا مثلا شي accident ولا شي حاجة. كتقول السيدة مسكينه كيسحب لي غادي نمشي غير نغرزو ونجيبو، صح راجلي مسكين لقيتو ميت، مقطعين له survêt، داروا لي الاسعافات الاولية. المهم داروا به الاطباء، داروا مساكن ما في جهدهم، ولكن الغالب الله، الله عطى، الله دا الامانة ديالو. ولقيت طبيب كيبكي، قال لي شاهد مسكين، وراج شاهد، وقال لي الطبيب الفرحة، هو يقول للطبيب قال له الفرحة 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 ديال الكره، قلبي تزير عليا بالفرحه. انا ديك الساعة تحطمت، حسيت بركبيه تهرسو ليا كتافي خواو، بغيت غير ندخل لعقلي ونقنعو بلي بات وليداتي ما ماتش، راه غير خارج خدام وغيرجع، راه غير خارج يجيب شي حاجة لوليداتي وغيرجع، ولكن ما بغاش يستوعب داكشي. يلا حطيت رجلي في السبيطار مسكين وهي تخرج زهقه الروح. قالت له واحد الممرضة راه الطبيب دار معاه كل مجهود، كل قال روح لو كان عطاها ليه. قال له راجلي مسكين بالفرحه بالفرحه الفرحة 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 هي اللي دارت ليا crise. كتضيف السيدة كتقول الحمد لله الحمد لله، هذا امر الله، جاب الله السبب على الفرحة. راجلي كان ولد الشعب ومات ولد الشعب، ما كان لا مريض لا والو، ما غير عنده شوية الضغط الدموي وكيطلع له مرة مرة. كنت انا وراجلي بحال التوام، هو كيخرج مسكين يخدم في جهة، وانا حتى انا كنخرج ندير كريريسه هكا، تنخرج نبيع ونشري هكا في الجوطيه في الحوايج قدام. راجلي كان مسكين خدام في البني. المهم كان مسكين ملي تيخرج كنت ديما تنخاف عليه اللي يطيح من شي عمارة. داك النهار دوش ولبس حسن، لبس survêt ديالو، شد الولدو من يدو، داز عليا لدارنا حتى انا كنت في دارنا. قال لي انا غنمشي للقهوة نشط بلاصتي بكري، راه القهوة ولاو كيقطعوا بالورقة. المهم مشى شرا لولدو ال tenue كما ذكرت، وشرا واحد الباندا اللي فيها الراية، وهز drapeau ديال المغرب، وخرج مسكين للقهوة تلاقى مع خوتو. المهم ملي سالا الماتش خرج مسكين، ملي حس براسو تزير خرج من القهوة، مشى قال لخوتو قال لهم يلاه عاودوا معايا، قال لي ولا صافي غير سير انت للدار، راك حتى انا غادي عندي. المهم كل واحد عنده غرضه ومشى بحالو. هو مسكين شد ولده من يدو وخرج. ملي خرج هكا للشارع مسكين طاح من شده الهول ديال داك الضغط ديال اللي كان عنده في صدرو، مسكين طاح. ويجي عنده المهم واحد السيد اخر قال له مالك الشريف؟ قال له راه عندي الضغط، عندي الضغط في قلبي. المهم جاب لي مسكين يشرب شوية، مسكين بدا بحال كيخرخر، بحال بدا كيتزير. عيطوا l'ambulance جات، ملي جات l'ambulance المهم جات عيطوا ليهم مع 6، للاسف ما جاتهم l'ambulance حتى ل 8، يعني كل جاتهم l'ambulance في حاله مستعجلة. كره الحمد لله كره تنقد مسكين، ولكن غالب الله، هادشي اللي قدر عليه الله مسكين، والله يرحمه والله يوليه برحمة الله. المهم جا فين يوصل للسبيطار، داروا معاه الاطباء كما ذكرت السيدة جميع الوسائل الاولية والاسعافات الاولية باش الحمد لله ينقذوا ما لا صابوا ما ينقذوا، ولكن للاسف الروح مشات عند الله وهذا ما كان. كتكمل مسكينه السيدة كتقول نتمنى من الله يعطيني الصبر، ودعيو معايا بالصبر ويرحم لي راجلي، كان راجل مزيان وطيب وعزاز عليه ولادو، خدام على وليداتو بالحلال، يجيبها. المهم طرفت الخبز وليداتي حضروا فين ما كان، واخا يحفر عليه الارض. هو المعين الوحيد ديالنا. عندها 3 الوليدات، سلمى عندها 18 سلمى عندها 18 سنة، خديجة عندها 12 سنة، والوليد اللي حضر ليه آدم عنده 13 سنة، اللي باقي مسكين متأثر الآن، هو باقي كيبكي عليه وحيت هو اللي حضر ليه مسكين. وخوتو مساكن لحد الآن بقى فيهم الحال، صدموا مساكن من الهول الفاجعة اللي تصاب ليها بها خوهم، وقالوا يا ريت يا ريت كون مشينا معاه على الأقل ملي تعطلت l'ambulance بعدا نهزوه في شي حاجة، أو نكرو ليه طاكسي، أو نهزوه ندبروا ليه على طوموبيل، المهم نديوه نعتقوه في أقرب وقت. ولكن قدر الله ما شاء فعل. الله يرحمه مسكين وسع عليه ضيق القبور، مات مسكين على قبل بلادو وحبه للضرب وديال بلادو. يا ربي شحال راهي البلاد غالية علينا، ويا ربي مسكين ترحمو وتولي برحمة الله، وتصبر ميمتو الا كانت عنده، وتصبر خوتو، وتصبر الزوجة ديالو ووليداتو مساكن، الله يكون لهم عوين. المهم فيديو مؤلم، وكنتمنى من اللعابه والمحسنين في هذا الوطن الحبيب يساندوا هاد السيدة بزاف ورأفوا بوليداتها اللي صبحوا بدون معيل في رمشة العين. المهم كما ذكرت كنتمنى هادشي يوصل للمنتخب الوطني ويعرفوا بلا كاينين ناس مستعدين يموتوا على قبلهم وعلى قبل الانجاز ديالهم وعلى قبل ال drapeau ديال بلادهم وعلى قبل مغربيتهم وعلى قبل وطنهم الحبيب المملكة المغربية. توفي هاد السيد مسكين من الفرحة، والله يرحمه مسكين، وكما قلت الله يرحمه مسكين وولي برحمة الله. والسلام عليكم وتحياتي للجميع. ما تنسوش ديروا like واشتراك وتعليق باش يوصلكم كل جديد، ونعاود نقول لكم تحياتي للجميع والسلام عليكم.